Polo 2012. ونمشي خلاص بعنا الطوموبيل ونمشي. وسموكم فيها 38 138. واش فيها العواده؟ فيها كميون هي وين فوق الباب. الباب اللي من هيك. واش ماشية؟ ماشية 166. 166. خليني ال numéro. هاي خلي راه تعيش بارك الله فيك. يعني باينة. numéro ما باش يخلينا. تعيش بارك الله فيك. فيها الطوال 120. واش ماشية؟ ماشية 110. 110. لا العواده ما فيهاش. تعيش بارك الله فيك. Essence يا شيخ. مازوت TDI. La 143. La 143. واش سموك فيها؟ عطاوني 220. 220. واش ماشية؟ ماشية 137. 137. الصبغه ما فيهاش. الصبغه ما فيهاش. La toute فيها كل شيء. بارك الله فيك. ما فيهاش ال toit هذه. هاني شوف ال toit ما كانش. تويوتا كورولا essence. واش سموك فيها الشيخ؟ انا قلت لك 97 ونص. 97 ونص. 197. قداه ماشية؟ 112. 112. معاود ما فيهاش. فيها طرفها. خبش ماشي مكسر ولا حاجة. خبش معاود هذا. معاود طرف. معليش. خبش ثاني مش خبشات برك. خبشات ومعاودهم ولا صافي يدير ميكاس. 20 ونص. HDI هذه؟ لا. Essence. 21 ونص. واش ماشية؟ ماشية 180. 180. مجموله. مجموله. اي. العواده ما فيهاش والو. والو صبغة لا. الله يبارك. Numéro قلت لي ما تعيش يا عمي بارك الله فيك. ربي يجيب السوق ان شاء الله. Sport هذه تكون 1.6 1.6 VTI. هذه تبات 163 مليون. Essence هذه عمي؟ Essence. Essence تسمو 114 normalement essence. واش ماشية؟ 129. Essence يا اخي 1.4. العواده ما فيهاش معاود. فيها deux raccords. Deux raccords وين؟ واحد في ال côté اللي من فوق الروضة وهنا في l'arrière. في l'arrière و côté فوق الروضة اللي من هيك. Raccord كيما قالت لهنا فوق الروضة. واش سموكم فيها؟ عطونا 15. 115. واش ماشية؟ ماشي 334. 334. المعاود واش فيها؟ نص Capot. نص capot. تعيش بارك الله فيك. ربي يجيب السوق ان شاء الله. هاي واحدة منين صورها خالد الاخرى هذيك. Stepway هذيك؟ هاي معليش. تاك الشيخ كي تسقد وقول له وديو عليك. ها؟ كي تسقد قول له وديو عليك. هذاك الطفل. انت بربي. واش سموك فيها؟ 68. 68. 168. 168. مازوت ولا essence؟ Essence. ما فيهاش الغاز؟ ما فيهاش. واش ماشية؟ ماشية 49. 49. العواده ما قلتي ما فيهاش. ما فيهاش. ربي يجيب السوق ان شاء الله. نسيتها. يقولها. والله غير نسيتها. يقولوا نسيتها واش هي. تزيد شوية في السومه هذه يا ولد عمي ولا صابره؟ هذه essence ما فيهاش الغاز Stepway. mais كان والو بلاكا كي ما تكونش مسروقه، ما تكونش هاي بعيدة عني. ها واش ساموك فيها؟ 265. 165 ما فيهاش الغاز. واش ماشي؟ ماشي. ماشي 40. 40000 العواده ما فيهاش. مبارك، يجيب السوق ان شاء الله. اسمح لي. درك ما عطوني 105. 105 فيها الغاز؟ فيها الغاز. العواده zéro. العواده zéro. واش ماشية؟ ماشي 280. 280. بارك الله فيك، ربي يعيشك. ان شاء الله ربي يحفظك. امين ان شاء الله تعيش. صورتنا احنا معاه. مازال صبر. هاي 2016 Stepway essence حتى هي. واش ساموك فيها؟ 61. 161 فيها الغاز. واش ماشية؟ 111. المعاود ما فيهاش. واش كش ما نلقى لكم وحده dCi؟ ما لقيتش الساعة هذيك. نيسان تيدا essence يا اخي، ماشي مازوت، essence 1.6. 6. واش ساموك فيها على برا؟ 60. هنا السوق مازالوا ما ساموكش. واش ماشية؟ 2000 وحاجه. 2000 وفيك. العواده واش فيها؟ فيها الفروه. فيها la voile، فيها voile complet. voile complet. يا معليش، بارك الله فيك. 2015 واش ساموك فيها؟ 60، 160. 160 مليون. واش ماشية؟ ماشي 210. 210. العواده واش فيها؟ المعاود. واش ساموك فيها عمي؟ 50 حلال. 50 النافخ. ولا اي 1.9 simple. المعاود ما فيهاش؟ فيها شوية معاودة، كمية حاجة خفيفة. حاجة. الجنب هذا الباب و l'arrière هذا كمية برك. كمية برك. هاي اعطيها لك. مازال بعيدة. شوف. خلي لي ال numéro. قداه ال numéro هذه تاعك؟ كلها على الطلبات هذه كلها. يشوفوها الناس واللي عجبتها هو يعيط لك عمي. ماشي تاع حطوها في اليوتيوب. في اليوتيوب. ها قداه ال numéro تاعك؟ normalement نبيعوا لهنا برك برا. لا مان على ربي، ربي يعيشك، بارك الله فيك. ما بغاش يخلينا ال numéro. essentiel هم سامو 50 مليون 2004 فيها شوية العواده. هذه تبعت ب 65 مليون commercial. ال neuf هذه ال neuf.